من خرب شكلك جيت تتغازل وياي، من كنت الوج عليك جا ما قلت جاي. احنا معدان ولمن نعشق نموت، يطق بينا اخبال مالت ساده. خلي نلزم خصرك بوقت الشباب، ومن نشيب نلزم السجادة. كانها هالمرة صدق متفارقين، اليوم أودي وين كل هذا الحنين؟ مرة فارقتك دقايق ومن جيت قلت لك ايش عطلك كل هاي السنين. أنا مرجوحة بمحرم وحدة عيش، مثل وحشة رحم بفراق الجنين. وانت جنك جرح اذا داوي يروح، على كيفك عاد يا ابن المسعدين. ساعة وداعك ذيك والمغربية، مثل اللي يجيها وليد ويموت بيه. والله تعبني السهر يوم ارد انام، الشوارع فارغة وراس ازدحام. احنا لو متخاربين احسن لعاد، ولا علاقتنا تظل بس السلام. ما ناسيك بس والله الظروف هواي، واحس باثنينهن مشتاق ومقصر. انا لو عايفك ما كان افز بالليل واشبك صورتك واثنين نجمر. انا باصعب ظرف مريت وانت تقل متغير، شلون انساك؟ احبك من الابهر واعبد السواب. تريد تعرف بي شلون كان جفاك؟ كان ممدد بسديه، وهلا من حالتي ملوا عدل وتعاملوا عد راس ويدفان. وعلى الفاتحة اتفقوا كل ذن ولا فرقاك. انا ما ردت اموت عليك اموت وياك. ايام ذاك الوقت، ايام ذاك الوقت من نصفن عليهن ابكي نباوع صور ضاحك كنت بيهن. يا يمه جاي اختنق وانعصر واتبدى، يا يمه مثل المطر. كلها تحب البشر بس هو لما يجي يختلون من عنده. عافوني والمشكلة كنت انا شايل قلب عبد الله ما ينذبح لو كان عد حرمله. ربع الطفولة اش كثر بس هالكثر ما بقوا، بيهم تغيروا، بيهم ظروف الزمن خلتهم تقاطعوا، بيهم بحجة وطن بالمعركة استشهدوا. شكرا.